صباح النور المتتبعين ديالي، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله يا ربي. فيديو جديد ونهار جديد. شحال هادي ما صورتش فيديوهات بحال هاد الفيديوهات. ان شاء الله يا ربي غنشاركو معكم. الصراحة الجو ما نقول لكمش غزال غزال. راني في الرشيديه هذا النهار، وراني جيت ان شاء الله عند واحد السيدة ديالنا ندوز عندها، وجيت نشارك معكم الاجواء ديال الرشيديه ونشارك معكم داكشي اللي كاين ان شاء الله يا ربي. ما نخبي عليكم حتى حاجة. اليوم نشارك معكم واحد الجو فن اللي كنت شحال هادي بيني وبينه، وفكرتني فيه هاد السيدة اللي مشيت تبارك الله ما شاء الله عليها هناك في واحد البلاصة هادي كيقولها تنقبيت. المهم غادي ندور لكم الكاميرا باش تشوفوا هذا الجو هذا كي داير ان شاء الله. غنطيبوا اليوم ان شاء الله واحد الخبيزه تاعنا بلديين فرنا وهذا شحال ودي المتتبعين، ودرنا ديك المويه فوق منه ديك المويه فوق منه كطيب. دابا ان شاء الله واحد شوية، حنا دابا سخنا الفران، واحد شوية غادي نجيبوا الخبز. تبارك الله عليها راه جنات الخبز البلدي ديال الدار. هذا هو الخبز، ما كاينش احسن من هذا الخبز الطبيعي وطيب في العواد. وهذا هما الخبيزات على حقهم وطريقهم اللي كنا شحال هادي كنت كنخدم وكنت كنطيب فيهم الصراحة والله البلاد. وكنت عند شي ناس عندهم في العربية، الناس كانوا في العربية كنا كنطيبوا بحال هكا. ايوا واش من خيرات تبارك الله يا ربي، واش من حليبات، واش من زبودات، واش من اللبن، واش من تبارك الله الخير ديال ديك البلاد. الصراحة ما اش نقول لكم، ما كيتنساش من العقل. ايوا نطلبوا سيدي ربي سبحانه وتعالى الله يجيب شي شتا ويجيب شي. اليوم الجو مغيم تبارك الله، على الله يجي شي شتيوه. المهم المتتبعين ما تمشيو فين، بقاو معايا ان شاء الله. حنا غادي نمشيو نجيبو الخبز باش غنطيبوه ونشارك معكم الجو ديال الخبز. السلام عليكم متتبعين ديالي العزاز الغاليين، كي دايرين؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. واش نقول لكم، شكرا للناس الجداد اللي دخلوا عندي للقناة، الله يخطيكم عليا، وشكرا لل partage ديالكم، وشكرا للكومنتات ديالكم على التعليقات ديالكم زوينة، وشكرا للناس اللي كيقولوا توحشوني، حتى انا توحشتكم بزاف الصراحة. اش نقول لكم هاد المتتبعين، شحال هادي ما حشي فيديوهات، نتوما عارفين كنت مريضه شوية والوقت ما ساعدتنيش باش غادي نلوح الفيديو، ثم مع المرض ومع الخدمة وهذا والدراري نتوما عارفين كيلهوك شوية من المدرسة والجرا والمرض كيزيد. الله يشافينا ويشافيكم ويشافي جميع المسلمين. واليوم جيتكم بواحد نهار جديد وفيديو جديد ان شاء الله يا ربي. كتمشي ليا الهضرة بالعيا قاسني البرد، سمحوا لي الصوت ديالي مشى. واش نقول لكم ودي المتتبعين، راني جيتكم بواحد الفيديو جديد وغزال وغزال وغزال، ما كاين شي احسن من هذا الفيديو. مشيت اسيدي راني في الرشيديه، راني خليت ميدال سجلت في الرشيديه، وفيديو جديد ونهار جديد مع عند واحد السيدة ديالنا. الله يجعل سيدي ربي وقف معاها، فرحات بيا وكبرات بيا، الله يكبر بهم ويطول لهم في العمر ان شاء الله يا ربي. اليوم راني جيت ان شاء الله نشارك معكم واحد الجو خبيزات بلديين في الفران البلدي اللي شحال هادي بيننا وبينهم. انتم ما غادي نطيبوا حنا شاعلين الفران، راه تبارك الله عليها راه ناض الصباح بكري وعجناس. ايوا ان شاء الله غادي نشاركوا معكم الجو ديالهم ان شاء الله يا ربي، وبقاو معايا ما تمشيو فين حتى نجيبوا الخبيزات نطيبوهم. ايوا هكا ودي المتتبعين، هاني خرجت دابا من بعد ما سخن الفران ديال الكوشة ديال الخبز. انا غادي نمشي ان شاء الله يا ربي نجيب شوية العويدات، واحد القطيطه ها هي تابعاني. هانتوما تبارك الله الجو زوين ومغايم الجو، هانتوما تشوفوا على الله يجيب شي شتا لهاد الرشيديه يتسقى الشجر، والجو غزال هنا تبارك الله. ما نعاود لكمش اودي المتتبعين، والله تبارك الله واحد الجو كيحيد القنط. والصراحة ما جبت ياسين ولا السي محمد حتى المرة اخرى ان شاء الله وغادي نجيبهم. دابا غيدوزه خفيفة. هانتوما ها الغابة عندهم اليد، غنوقف هنا باش نوريكم واقيلا شي بير الله اعلم هنا شي فين. هانتوما نوريكم الغابة، راه الغابة. الا بقات لي الوقت غادي نمشي ان شاء الله حتى الغابة باش نصور معكم الجو. غنقرب لكم شوية، راه كاينه الغابة ليهات الزيتون تبارك الله داكشي زوين. الله يجيب غير الشتا باش يتسقى داك الزيتون باش يكون الزيت ان شاء الله. ايوا هكا ودي المتتبعين، ها الجهود ديال تنقبيت هانتوما شوفوا تبارك الله وعمار هادشي تبارك الله، الديو تبارك الله ما شاء الله. هادي المدرسة هنا حداهم. هانتوما شوف هادشي زوين تبارك الله ما شاء الله. وغادي نهز هاد العويدات هادو، سمحوا لي يلاه ندير المتتبعين، وغادي نمشيو نطيبوا الخبيزات ديالنا، نمشيو نطيبوا خبيزاتنا. وبقاو معايا تابعوا الفيديو حتى الاخر ان شاء الله. يلا ودي المتتبعين تهلاو في راسكم وتهلاو اختكم مينا بلا زواق بلا نفاق، داكشي اللي كان كنشاركو معكم. ما تخلاوش عليا ب les likes ديالكم و les j'aime ديالكم والهلا يخطيكم عليا، والله الا تقدر ربي يسهل عليكم ويجعلو في ميزان الحسنات. هانتوما المتتبعين حنا جينا نلوحو الخبيزات ديالنا نطيبو. بسم الله. على تبارك الله راه مازلت عاقلة الطياب ديال يا زمان الطياب ديال شحال هادي. نجيب الكرسي يلا. هانتوما المتتبعين هذا هو الطياب البلدي، هذا هو الخبز البلدي الزين ديال شحال هادي. ايوا شتي ها هي الشريفة دارت لنا خبيزات بلديين الله يكبر بيها، حسن ديال البوطه. صراحة لو كان عندي فين ندير هذا الفران ليه والله يا ودي المتتبعين ديالكم خبيزات بلديين، وكان عندي فين ندير الفران في ميدلت وكاينه البلاصة غادي ندير لكم واحد الخبيزات بلديين نبقى نجيبهم لكم نبيعهم لكم تاكلوهم على حقهم وطريقهم. عندي مع هادشي، ولكن ما كايناش البلاصة داكشي باش كنطيبو في الفران ديال البوطه. ايوا هادشي بدات كتنشف والله الا الحمد لله. يا ربي جيب شي شتا ترويني تاع الرشيديه، كونوا عليكم بركي مسعودين ان شاء الله يا ربي. يسول يسول شوي. واش خصها الجمر لتحت؟ نزيد لها جميرات دابا ملي ما كتسخنش يا ودي المتتبعين. ها نتوما تشوف كنجبدوا لها الجمر هنا. شعلوا النار بالعواد ديال الزيتون. كاين اللي كيعقد بالجريد ياك جهة الرتب كيطيبوا غير بالجريد. الجريد هما تيديروا النار منا ومنا وكيشوطوا باباها النيت في العلايق زيهله وكتنوض منا ومنا ويديروا هكا طق طق تيكون رقيق دغيا النيت راها طايبه. داك الجمر اللي هي طايح ندورها. ها انتما ودي المتتبعين غتدوي شاده الخبيزه. ها انتما الخبزة تبارك الله ما شاء الله. اللي كانوا الناس كيطيبوا زمان في العود ما كثرش المرض وما كثرش، والخميره البلدية. نزيدو لها عويدات لتحت او جميرات لتحت باش كطيب مزيان مجمره من التحت. هانتوما صراحة كتاكلي كتشمي فيه ريحه العواد، والله الا الطخان، والله الا كيجي واحد البنه وحق الله العظيم الا غزال. كتجي فيه ديك البنه ديال الطياب ديال العواد هما ديال البوطه. شوف ديال البوطه كبار وطلعوا. واخا الصراحة راه فينا هما حتى العواد دابا غير بحال اللي عنده الغابة الزيتون يابس. ايوا لا اله الا الله. ايوا نتمنى هادشي اللي درنا ودي المتتبعين يعجبكم. ايوا نتمنى ان شاء الله نكونوا خفاف على قلوبكم، وديروا partage، واللي عجبو الفران الكوشة واللي عجبو خبز الكوشة يدير partager ويدير j'aime. فضل الله يسع امران. وبقاو معنا حتى نطيبوا الخبيزات ان شاء الله ونشاركوهم معكم حيت يطيبوا تشوفوا الجو ديال الخبز البلدي ان شاء الله. ومع السلامة وما تمشيو فين، وبقاو معنا حتى لاخر الفيديو بعد الفاصل. ها انتم المتتبعين ها خبيزتي طاب تبارك الله ما شاء الله. انتم تشوفوا تبارك الله كي جات تبارك الله، صلاة على النبي. شبعات طياب مع راسها. انتم تشوفوا تبارك الله تبارك الرحمن، بيزه ديال الخير مجمره. كلشي. نمشيو دابا ان شاء الله نعاودو نجيبو خبيزات اخرين، نمشيو نعاودو نعمرو. واش عمرتي لالا؟ ايوا جيبي راه طابت. هاري هذيك نحطها فيها، نحطها فيها وحده كنجيبو بها وحده كنحطو فيها. ها هي ها الخبيز البلدي تبارك الله ما شاء الله. شوفوا المتتبعين، شتي داكشي بلدي على حقو وطريقو، خبيزات بلديين النيت. هانتوما تبارك الله، راه مازال غادي نكملوا الطياب ان شاء الله ونشاركوه معكم حتى نساليو ان شاء الله، ونشاركو معكم الطياب ديالو ونشاركو معكم الحطه ديالو كي جا. شتي تبارك الله. ايوا ماشي هيتكم ودي المتتبعين. ايوا كوشة هادي زينة كتشوي الخبز. الله دير المتتبعين بقاو معايا باش نمشيو. لا ما كيلصقوش. هانتوما ودي المتتبعين، راه قالت لك بغات دير خبيزات الياسين ومحمد. ها خبيزاتكم وليداتي، حيت نجي نجيبهم لكم معايا. هانتوما هما دو غادي نلوحوهم يطيبوا. ايوا صافي عندك تعملي الخرا. ها الخرا ها هي تبارك الله ما شاء الله. ها راه نصورهم على اللانسه. ها انتوما ها هما الخبيزات صوبات لهم الوليدات، جوج خبيزات الكريسات. ها انتوما طيبهم في العواد. ايوا شتي ياسين ومحمد نجيب لكم خبيزات هما عبد الليلة وعبد اللطيف تبارك الله راه كبار، الله يحفظهم، الله يحفظ وليداتنا وليداتكم وليدات المسلمين يا ربي. ايوا ها انتوما ودي المتتبعين، ها خبيزات هنا اللي طيبين، وهادو غادي نكمل لهم الطياب ان شاء الله. الله يكبر بها، كبرات بينا الله يكبر بها ويرحم ميمتها ويرحم باها ويعطيهم الجنة ان شاء الله ويعطيها لجميع المسلمين. ايوا لو كان جبت ياسين ومحمد نزيد معاها شوية، ولكن لا خليتهم حتى المرة اخرى ان شاء الله ونجيو. ياسين مسكين اياه لا مازال بغيت غير ندورها شوية، كانت كحز هذيك لا غير حيت جيت ندفعها. ها المقرش كيغني فوق، المقرش كيغني الفوق. وياه والله الا دابا اللي بغا يتوضا والله الا طباخ قبيلة شي بريد مشحر النيس. ايوا هكا دار المتتبعين، بقاو معنا حتى نساليو الطيب ان شاء الله، ونشاركو معكم شي جو اخر عاود ان شاء الله، نشاركو معكم الروتين ديالنا ديال الدار، فين غادي نمشيو واش نديرو واش دير غير التصويره. هو انا طيبت ماشي انا اللي عجنتها ودي المتتبعين، راه هي اللي عجناتو، عجنات وقرصات، وانا قلت لها راني نطيب لك واش نكذب عليكم ودي المتتبعين. وشاركناش معكم العجينة وما كاش اللي ما كيعرفش يعجن، كلشي كيعرف يعجن. بغيت نشارك معكم غير الطياب ديال توحشتو ديال الكوشة اللي كنا من زمان شحال هادي كنا كنطيبو فيها، حتى دابا باقيين اللي كان في العروبية باقيين كيطيبو، حتى كنمشيو لعند مي البلاد غنطيبو حتى حنا في هذا ديال العواد، الفران ديال العواد. ايوا هكا ودي المتتبعين، حنا سالينا الطيب ديال الخبز ديالنا، هذه الخبزة الاخرى ها في الفران. ايوا نكملو وعاد نمشيو نفطرو. تبارك الله عليها عجنات بكري، صلاة على النبي عليها، الله يرزق لها صحيحتها ان شاء الله يا ربي. ايوا هكا داير ديال المتتبعين، تابعوا الفيديوهات للنهاية الله يسهل عليكم. ايوا من بعد ما سالينا الطيبة وديال المتتبعين، حنا جينا نفطرو، جينا نشاركو معكم الفطور ديالنا ان شاء الله، باش غادي نودع الشريفة ان شاء الله، نمشي بحالاتي. واخا ما سخيتش بهذا الجو الصراحة، والله ما سخيت به، واحد الجو ما نعاود لكمش وديال المتتبعين، غزال فن. واخا الرشيديه شوية سخونيه، ولكن الجو ديالها زوين غزال، ولكن راه خليت الوليدات خصنا نمشيو عاوتاني والخدمة نتوما عارفين. ايوا ان شاء الله الله يجيب شي ساعة الخير ان شاء الله ونعاودو نرجعو ليها، وحيت تجي حتى هي لتما عندنا مرحبا بها. ايوا حنا جينا نشاركو معكم الفطور ديالنا الهادي، هانتوما كتشوفوا تبارك الله راه فرحات بيا، درنا قهوة والخبيزات ديالنا اللي طيبنا البلديين ها هادو ديال العواد، هانتوما تشوفوا تبارك الله ما شاء الله كي جا الخبز البلدي. ايوا غادي نفطروا ان شاء الله. ايوا غادي نودعوا الشريفة، واخا ما سخاتش بينا وما سخيناش بيها. هانتوما البيضات، هانتوما المتتبعين ما كملتش معكم، كيقطع ليا الفيديو سمحوا لي، حتى الا درت شي لقطة ما صورتها شي. ايوا هكا داو ديال المتتبعين، تهلاو، ديروا j'aime و partagez فضلا ليس امرا، وبقاو معنا حتى لنهاية الفيديو اللي يخطيكم. كيبدا المتتبعين، حنا فطرنا من بعد ما سالينا الفطور ان شاء الله غنمشيو دابا نهبطوا للغابه. بقاو معايا ان شاء الله نشارك معكم الاجواء ديال الغابه. ايوا هكذا واحد الجو شوية كانت قبيلة كتمشي الشتيوه، دابا راه مشات. ايوا تهلاو فينا، سعوا لي like و partagez فضلا ليس امرا باش القناة ديالي تزيد للقدام ان شاء الله. راه على حال ان شاء الله زيدوا وقفوا معايا، الله يوقف معكم ويجازيكم بخير والله يخطيكم، وقبلوا على داكشي اللي كندير، ونتمنى يعجبكم ان شاء الله، ونتمنى نكون خفيفة على قلبكم والله يخطيكم عليا. شكرا للناس الجداد اللي انضموا عندي للقناة وكيشجعوني وكيسولوا عليا والله يخطيكم، وشكرا على هذاك سميتو على دوك التعاليق ديالكم الزوينة اللي كتكتبوا ليا وكتسولوا فيا وكتصونيو عليا في الواتساب وكيتلاقاو معايا الناس وكيقولوا لك مالك يا ودي امينه عييتي ورجعتي اللور. ان شاء الله يا ربي الله يعطيني القوة ان شاء الله باش غادي نزيد للقدام ان شاء الله يا ربي، ومازال ان شاء الله القناة ديالي تعجبكم، ونبقى نجيكم بالجديد ان شاء الله. بقاو معايا حتى نمشيو ان شاء الله للغابه. ايوا ها انتم ودي المتتبعين، هاك شديني التليفون، نمشي انا نقضي شوية الغرض، نمشي شوية الخفيفة. دابا كنت حسيت راسي. ايه حشا غير الفصاد، شتي لقطة غير العرش ديال الفصاد كاين، نجيب الكويديمه هذاك، نجيب الكويديمه صابغ جاب لها الله شي تشريبه. اجي واش عقلنا بسم الله، واش عقلنا غير قلت لك شوية ونوضو نضرب، غير كيف قلتي بغيتي تشوفي من هنا داك الشيء باش لقطو غير الفصيصه، غير الفصيصه، غير عريشات حتى مازال. المتتبعين راني كنحش راكم زمان الحشيش والبقر والحليب، حشي في داك الخنشه باش ما نعاودوش الهم. نديرو في الخنشه هنا وزوينه هاد العريشات تبارك الله كبار، ولكن ما وكل لقات الماء. لو كان كيف تشرب ديك الايام تنشريو الماء حات خضراء الدنيا. الو كل لقات الماء غادي مزيان. انا والله ايه هكاك. لا تبارك الله عليك، الله يبارك فيك. شحال كنت كنحش فاش كنت عند واحد الناس كيعلالين. ايوا تبارك الله كنمشي كنقرطو في الصنعاء، كنمشي مع العيالات كنجد الخدامات. يا وري العروش الكبار راه مات مسكين داك الشيء. ها انتم المتتبعين، ها الخصيصة تبارك الله واخا لعبت شويات، واخا لعبت راه تبارك الله خضراء تبارك الله. دابا نقول تناكل شي واحد يجي معايا، غير قلت حدايا غير الواحد كاع، غير ما نخافش عليك بوحدي نخاف. لا لا نخاف اختي بوحدي. لا تجي معاك شي وحده، غير شي وحده تجلس معايا ما تحش معايا. كان جبت الدراري وكاينه العطلة. لا سمعتي قال اليوم ماشي العجل اللي عندي راه نضربو فيها حامين، نطيرو بعدا العروس الفصايل يبقاو غير الربيع. الربيع نجيب الكويديمات اللي عندك، وفين ما جا قال لي راسي ما دابا تزيد شوية غادي تيبس بالعطش. ايوا راني مازلت عاقلة كنحشاو ديال المتتبعين. ايوا غادي نجمعوا هادشي في الخنيشه. ايوا غادي نشاركوا معكم الطبيعة حكات الهتمينه. وانا البارح مشيت قلت لك مع لاله الشوم مشى الفيلاج، قلت لك انا طلعت واحد الدرجة فاش تمشي هي البوسطه فين تتيري. شوف واش. ايوا ها انتم ودي المتتبعين، ها الاجواء ديال تينكبيت خصها غير الماء تبارك الله، الله يجيب الشتا. ها انتم نشارك معاك كليت شحال هادي بيني وبين هادشي خير الله. حطيت المهنة ديال هادشي عاود هزيت المهنة ديال الخبز. ايوا بغيت نشارك معكم الجو ديال الرشيديه، واحد الطوير وقال كيتسارى. ها انت فين غادي، فين راك جاي؟ ويي شوفي سبحان الله العظيم، ها انت كيتخبى. شا واحد فينا اجي شاطر. ايوا هكا ودي المتتبعين، ما نطولش عليكم الفيديو وبقاو معايا ان شاء الله حتى نكون غادي ان شاء الله نشارك معكم الجو ديال الطريق، عاود نشارك معكم. ايوا نتمنى هادشي اللي كندير يعجبكم اودي المتتبعين، وتبقاو على خير والعيلة يخطيكم، وشكرا لكم، وتفعوا لي like وتفعوا لي j'aime و partagez، وفضل الله ليس امرا، الله يجعله في ميزان الحسنات ويعطي الرحمة ان شاء الله لوالديكم وجميع المسلمين. واللي مريض الله يشافيه، واللي عندهم ميمته والابه الله يدومهم عليه ويعطيهم النجاح للوليدات ويسهل عليهم وعلينا وعلى جميع المسلمين. هاكي هاكي صور غير هكاك نيت بالطول نديرو غير باش يمشي فيه الشوك مع داك. هانتي يا لاله، هانتي يا لاله فدوه، تبارك الله البسيطة ماشي خاصها غير الماء. هاكي كنعرف نحش. ها لاله فدوه انا نصور لاله مينه. هانتي يا لاله تتحشوف تبارك الله العرش كطاش طويل. راه كاين النعناع كون لقات الماء غادي تكون صافي. صافي نسد هذاك. ايوا يا لاله هكذا هكذا الاجواء ديال الرشيديه ما سخيناش بهم، ولكن ضروري غادي نمشيو، ضروري نمشيو نوصلو الوليدات نراعيو لهم عاوتاني القراية. العطلة عاود غتجي دغيا والعيد جاي ان شاء الله. ايوا نمشيو نوجدو راسنا عاوتاني ونخدمو شوية ال clients ديالنا، خلينا ال clients ديالنا كيساينونا. هو الحرارة الصهودات مزموته، كون غير طاحت الشتا بعدا. هانتوما المتتبعين، ها النخل كنصور راسي، ها بلاتي، ها النخل د الرشيديه. الكلاب هذا كاين واحد الكلب هنا باقي ما يهضرش معنا، يمكن كيشوف فينا حضانا. قول له الله يهديك. شوفي شوفي تبارك الله الارض الفدادن تبارك الله، وخاصهم غير الماء باش يكون الحرث. الله الا الله يغيثنا برحمته. لا لا راه جالس شجرة ما تخافيلوش. والله الا خاص هادشي غير شوية الزيتون مسكين، شوف يبات هذا ما عادش ولا بس حنا نشربو بزاف. لا اله الا الله. كاين هذيك الساعة ما رايح بعدا كيشربوها لنا فابور. يقولوا فين ما تلقتو داك المصرف شربوا ديال فلانه، ديال فلانه الله يرحمها مسكينه. ايوا دوك نعطوهم واحد الحال. ايوا لا اله الا الله. ايوا ضروري. ايوا شربنا جوج مرات مورا ما. وشوفي شوفي هذا سبحان الله العظيم، هذا الخلفة شوفي كيخضر هذا الخلفة تيشرب الماء سبحان الله العظيم. دابا ملي كيدوز الماء يمكن في الساقيه كيتسقى. شوفي هاد واش تبارك الله، شوفي حتى هنا الربيع، شوفي الربيع شوفي هاد الخلفة سبحان الله العظيم. شوفي الزويتون هادو قاطعين الشجرة، انا دوز نصورهم. هادو يمكن مقطوعين هادو. هانتي شوفي تبارك الله كيخضروا زوينين. وهنا الكرموس، هلا هلا هي من زمان كي غادي يكون هاد الشيء خضراء والكرموس على الطريق والماء. يا ربي جيب شي ساعة زوينة يا سيدي ربي، بغيتنا برحمتك يا مولانا تولي الايام كي كانت. يا ربي يا ربي الشجر مشبكه خضراء. شوفي تبارك الله، شوف لا اله الا الله محمد رسول الله. الله ينزل الرحمة في القلوب. شوفي هاد الداليه مسكينه، شوفي كي بغات ترجعها ولكن والو مسكينه ما لقاتش الماء. الماء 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 هو كل شيء. هذا هو الطبيعة، هذا الشيء اللي خضر في هذا الشيء كله هما الفدات مساكنها يابسين. غير الكرموس اللي جاية هنا على الطريق اللي راها سبحان الله العظيم وصلت لها الوقيته. جا الصيف عاوتاني غير ما ولداتش شوية، فيها شي حبه رقاق. ما عرفتش داكشي واش الشعير ولا القمح، الشعير ولا القمح طايب. هذا النخل. ايوا هكذا ودي المتتبعين، هذا هو جو الرشيديه. بغيت نشارك معكم، احنا مشينا خرجنا شوية. انت يا عبد الاله الله يعطينا شي دويره يا وليدي بحال هادي. شي تبارك الله شي كي دايرة. ايوا الله يسهل علينا ولدي نديرو شي دويره الرشيديه زوينة. هذه تنقبت تبارك الله، شي كي داير البني فيها راه زوين البني فيها. والاراضي باقيين خاويين. شوف الديور تبارك الله. شي هذا الشارع ديال تنقبيت. رحنا غادي لواحد الهري انا والشريفه، داك الشيء علاش وليتي. ها انت شتي الاحياء، هذا الحي، هذا الشارع هذا ما كيخرج لا دزتي من الجهة الاخرى كاين هكا. حنا وصلنا هنايا في واحد البليصه فيها واحد الجريدة زويونه، حنا غاديين لواحد الهري هنايا مقتصديه. نتوما هذه الجريدة ديال الصيف كاينه من مورا هذه ولا هي هذه؟ هانتوما الاجواء ديال الرشيديه زوينة. هذه الجريدة ها الليمون، ايه كاين، لا غير ما يبانش وجهو باش كما والله الا زوينة جاية قدام هاد الجريدة هادي، هانتي زوينة. هانتوما المتتبعين، حنا جينا انا والشركة ديالنا نتغداو شوية. هانتوما تبارك الله هاد المقتصديه حداهم هنايا زوينة، كلشي كاين تبارك الله. هانتوما كلشي كاين، كلشي موجود عندهم هنا تبارك الله. هانتوما مستقبل زيز، الزيت كلشي صلاة النبي موجود، كلشي عندهم تبارك الله. هانتوما ديال المتتبعين، مواد ديال التنظيف، شامبانات، hygiénique، هانتوما كلشي موجود، الزيت، السكر، كل حاجة تبارك الله مرتبه في بلاصتها، كلشي تبارك الله عندهم. هذاك الدقيق ال complet هذا هو باش كنخدم، هذا باش كنخدم زوين. العطريه كلشي كاين، شتي العطريه عندهم هنايا. هانتوما المتتبعين، جيت انا والشريفه كتقدا راها لهي، ما بغيتش نشدها راها لهي، راه كتقدا شوية للدار. ايوا نتمنى ان شاء الله هادشي ينال الاعجاب ديالكم. هادو المواد ديال التنظيف التيد كلشي موجود هنا في هاد الاقتصادية تبارك الله. وهادو الماء، مرحبا، صافي ساليتي، يلا مع السلامة. ودي المتتبعين شو راه تقداس. هانتوما المتتبعين انا رجعت صورت لكم البيض. البيض تبارك الله عنده البيض الاخر بدرهم، والبيض البلدي شحال اختي؟ شحال البيض البلدي؟ 2 دراهم. وعندكم حتى الخبز تبارك الله ديال الدار، صلاة النبي تبارك الرحمن. فين هو الخبز؟ كان على برا، ونخرج ليا نصور الخبز تبارك الله صلاة النبي. والله الا شتي هاد الجو هذا. هانتوما تبارك الله خبز الدار بلدي تبارك الله صلاة النبي. هانتوما هو مول الخبز عاد جاد المتتبعين تبارك الله ما شاء الله، خبيزات ناضيين. هانتوما المقتصديه راه كتواجد حدا، كتواجد في الجريدة ديال الواحه. هاد الجريدة قبالتها، اجيو تنزهوا تقداو، المحل قدام الواحه. الله يسهل الامور، الله يجيب الرزق. سياقه هاد الشطافات ايوا هكا بدا المتتبعين هادا ودايره صبعي هنايا. ايوا هكذا غادي نمشي ان شاء الله، نمشي نشد الكار باش غادي نودع الشريفة ان شاء الله، نودع الشرفة ونقول لهم الله يعاونكم، الله يخليهم في راحة الله ان شاء الله يا ربي. وميميشات ديالي bye bye عليكم ميميشات الصغار، هاي طلعوا عليا. ايوا هكا مع السلامة ودي المتتبعين ودار الرشيديه. حنا غادي ان شاء الله نمشيو نلقاو الطاكسي ولا الكار، بقاو معايا ان شاء الله تشاركوا معايا الجو ديال الطريق. ايوا هكا بدينا المتتبعين، بغينا نودعو الرشيديه، غنمشي لهم ان شاء الله. راه خليت الناس ال clients ديالي اللي كيتقداو عندي الخبز راهم فين راكي ومصدعيني في التليفون. ايوا انا غادي نجي ان شاء الله اليوم ان شاء الله باش نلقى ان شاء الله نولي العمل ديالي. ايوا هكذا غادي نمشيو ان شاء الله اليوم. ايوا نتمنى ان شاء الله هادشي اللي صورتينا الاعجاب ديالكم، وبارطاجيو وديروا j'aime فضل الله يسامر. ما عجبتش ياسر الله يسمح لي منه هو السي محمد. ايوا مرة اخرى ان شاء الله. والله الا فرحوا بيا مساكن، قالوا لي وعافاك كيجيبي الدراري وعاودي رجعي. قلت لهم ان شاء الله غنمشيو ان شاء الله تجي العطلة الكبيرة ان شاء الله، غيجيب غير المانو لهنا ويرزق الصحة والسلامة، وغادي نرجعو ان شاء الله نجيب الوليدات عاوتاني نخرجهم شوية. ايوا هذا ما كان. المهم جيت نشارك معكم الاجواء ديالي، فين مشيت وفين خرجت، بغيت نبدل معكم شوية الجو عاوتاني ديال الدار. انتم عارفين كنت كنصور لكم غير الدار، قلت علاش لا اللي سافرت شوية علاش ما نشاركش معكم الجو ديال. الاجواء ديال برا عاوتاني كيفاش دايرة ان شاء الله. يلا بقاو معايا حتى نمشي في الطريق ان شاء الله، بقاو معايا تابعوا الفيديو ديالي، ما تقطعوش الفيديو ديالي فضلا ليس امرا. واخا راه السينات مشاو، السينات مشاو قبلوا عليا ياكم، الله يخطيكم. ايوا هكا دير متتبعين هاني جيت حسيت ليا جيت نقطع ديت للطريق وانا كنصور هكذا ديال المتتبعين. الرشيديه انا بغيت نتابع معاها، غادي نمشي بحال هادشي. هاني جيت نصور معاكم شوية هنايا في هاد القصة هادي، هاد الجريدة ديال الخرجه. وهاني كنعاين الكار على الله الا ما يجيش الكار ويخليني. هذه هي الدخلة ديال واد الذهب. المهم غادي نحبس ندور لكم شوية. هذه الخصه اللي في الدخلة ديال واد الذهب فيها ما يتشاف الصراحة في هاد الرشيديه زوينة. هاد الجريدة هذه حيت كيسقيوها مخضره شوية، ومن هنا غيجي الكار. وكنت بغيت نوقف هنايا، قالوا لي ما كيوقفش الكار هنا، غادي نزيد لهيه هاد شوية للقدام ديك البليصه راها لهيه باش غادي نركب ان شاء الله بحول الله. وهذه الطريق اللي كتدي قلميمه وتين جداد هي هذه، هي هذيك هي الطريق راها كتدي لقلميمه وتين جداد راه. وهذيك الحديقة راها فين كتبان، هانتوما متتبعين. وهذيك القنطرة ديال واد الذهب راها فين كتبان، هذيك القنطرة ديال واد الذهب. كاين شوية لهنا كاين داك البوليسي باش ما نشدوش، نضرك شوية لهادشي. هذه الطريق اللي كتهبط للمحطه. ايوا هادو النخيلات والطويرات راهم كي تحت الطويرات الفوق، راهم الفوق راهم غير كيهضروا. ايوا هذا ما كان ديال المتتبعين، هذا هو الجود الرشيديه ما سخيناش به. ايوا نمشيو للوليدات عاوتاني باش ما نخليوهمش يقنطوا. وديروا j'aime وبارطاجيو اللي عجبو هذا الفيديو ديال j'aime ويبارطاجي فضلا ليس امرا وديال المتتبعين. ومع السلامة. وجيت نشارك معكم الاجواء ديال الرشيديه، وهاني غادية بحالاتي ما سخيتش بك يا ودي الرشيديه، وكبرت فيها وتربيت فيها الصراحة. ايوا هذا ما كان. ايوا نخليكم ودي المتتبعين مع السلامة الى فيديو ان شاء الله يا ربي جديد ان شاء الله، ونأسيكم بالجديد الجديد الجديد، وما كان غير الجديد ان شاء الله. العطلة ان شاء الله، ونخرج عاود الوليدات ان شاء الله، ونتساراو ونصوروا ان شاء الله يا ربي.